السلام عليكم، كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ اليوم غندويو على واحد السيرو اللي هو كيصلح للفئه اللي عندهم الكحبه عامره فيها التناخم. كتحس بصدرك عامر فيه تنخيمه، ولا مقادش تخرجها. هاد السيرو هذا غنهضر على جوج ديال السيرويات. سيرو خاص حيت ما فيهش السكر للناس اللي عندهم مرض السكري، والسيرو اللي ممكن يستخدموه الناس اللي ما عندهمش مشكل ديال مرض السكري، ممكن يستخدموه حيت كيتكون فيه واحد الماده ديال السكر. هاد السيرو هذا غنبدا لكم بواحد سميتو تريزيوم. هذا اللي ممكن يستخدموه الناس اللي ما عندهمش مرض السكري وفوق من سنتين، يعني الاطفال اللي قل من سنتين ما يمكنش لهم يستخدموه. الناس اللي كيفاش الناس غيعرفوا راسهم بانهم عندهم الكحه فيها التناخم؟ ملي غتكون كتكح كتحس بالصدر ديالك عامر وشي حاجه هنا ما قديتيش تخرجها ولا ما قديتيش تطلعها من الصدر ديالك، كتحس بصدرك مثقل عليك وما قادش تنفس. والناس اللي كتكون عندهم داك التنخيمه كتهبط لهم من سونيز، كتهبط لهم من القاجط ديالهم للصدر ديالهم، كتعمر لهم داك القصبه الهوائيه وبالتالي كيصعب عليهم انهم يتنفسوا. هاد السيرو هذا غادي يعاونهم باش يخرجوا داك التناخم ودوك لي سيكريسيون برونشيك، دوك الافرازات الشعبيه غيخرجوا من الريه ديالهم عن طريق السعال، يعني غيكحوا وغيخرجوا داكشي. كذلك فيه واحد لونتيبيوتيك اللي هو مضاد للفطريات ومضاد للبكتيريا، يعني غيقتل دوك البكتيريا ودوك الطفيليات اللي كاينين في الصدر اللي تكونوا. كيعطيو واحد السخانه، كيعطيو خصوصا سخانه كطلع بالليل وكتهبط. كتولي داك اعزكم الله داك التنخيمه خضراء ولا صفراء على حسب داك الميكروب اللي تكون لينا. هاد السيرو هذا زوين. طريقه الاستعمال ديالو كما قلت لكم الاطفال اللي قل من سنتين ما يستخدموش، يعني اطفال فوق من سنتين ممكن يستخدموا معلقه صغيره ولا نص معلقه جوج مرات 3 المرات في النهار. ومده الاستعمال كتبقى حتى ل6 ايام، يعني 5 ايام 6 ايام صافي فقط، حيت هذا فيه انتيبيوتيك. كما كنعرفوا السيرويات اللي فيهم الانتيبيوتيك كيبقاو غير 7 ايام 6 ايام صافي كيترماو، ما كيبقاوش صالحين حيت كيفسد هذاك المضاد الحيوي اللي فيهم. الناس الكبار عندهم معلقه كبيره في الصباح مورا الفطور مورا الغداء ومورا العشاء 3 المرات في النهار، 5 ايام 6 ايام فقط. كيدير في الصيدليه 29 درهم ونص. 29 درهم ونص. كذلك السيرو اللي قلت لكم ممكن يستخدموه نساء مرضى الناس اللي عندهم مرض السكري، الناس اللي عندهم مرض السكري ممكن يستخدموه حيت ما فيهش السكر سون سكر. هاد السيرو هذا فيه القرعه الكبيره، الا كان شي حد كبير يفضل انه ياخذ القرعه الكبيره، الا كان طفل صغير فوق من عامين يفضل انه ياخذ القرعه الصغيره. القرعه الاثمنه غادي غنحطهم حتى هما كذلك في صندوق الوصف. هاد بيكتريل حتى هو نفس الكومبوزيسيون اللي كاينه في تريزيوم فيه، غير هو سون سكر. ياخذوا معلقه الا كان طفل صغير، معلقه صغيره 3 المرات في النهار مورا الاكل بعد الاكل ومده 6 ايام. كذلك الشخص البالغ الكبير ياخذ معلقه كبيره مورا الماكله 3 المرات في النهار مده 6 ايام. نتمنى الشفاء للجميع. هذا السيرو هذا راه زوين بزاف، كيعالج هذا المشكل هذا ديال الكحبه اللي عامره اللي فيها التناخم، كيعالجها وكينقي الصدر من داك الميكروب اللي كاين فيه. نتمنى يكون نال اعجابكم هذا الفيديو. شكرا لكم على حسن المتابعه. الا كان شي تساؤل طرحوه عليا في لي كومونتير. شكرا لكم.